بابا كان بكري في القصبة، رفدنا عليه الصنعة، وحنا دوكا رفدنا الصنعة نزلنا ندناها لولادنا. والصنعه تاعنا حنا شغل فاهم، حنا رانا شغل معروفين في الجزائر هنا، surtout في العاصمة. والتوابل حنا نخدموهم هادو، حنا نبريباريهم، حنا كلش. عندنا الزبائن تاعنا خاصين لينا، يجون عندنا يشروا علينا ويعرفوا باللي السلعة كاع propre نقية، ويعرفوا باللي السلعة ماشي مدغوله كيما العكري، حاجة من نوع الرفيع، كيما عندنا راس الحانوت من نوع الرفيع، عندنا الحرور تاع الناس تاع الجزائر العاصمة، فهمتي؟ حنا معروفين. انا زدنا درنا même طوماطيش moulée، طوماطيش مرحيه، حنا خدمناها bio، c'est un bio، طوماطيش c'est un bio. نحضروا لهم، نبداو نوجدوا، نبداو نبريباريو les spéciales، نبداو parce que حنا نديروا les spéciales كيما تاع الشربه يمشي لنا بزاف، تاع المتوم، تاع الحريره، طاجين الزيتون. قبل شعبان يبداو يشروا فلفل عكري، فهمتي؟ و surtout التوابل تاع الشربه، معروف بزاف التوابل تاع الشربه.